السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير، تكونوا كامل en très bonne santé. انا ça va الحمد لله. اليوم جيتكم فيديو جديد وروتين جديد، وهاد المرة روتين تاع رمضان ان شاء الله. يعني partager معكم يعني واش كنت قضيت رمضان، ان شاء الله الله يدخلها علينا بالصحة والهنا. يعني وتاني مشتريات تاع الماعن، يعني قيسي يعني واش شريت، يعني راح partager معاكم. على بالي بلي راني retard، mais هكا قلت ندير المونتاج ون partager معكم هذا الفيديو. ان شاء الله يعني يعجبكم الفيديو تاع اليوم. وقبل ما تكملوا الفيديو، pardon، ما تنساوش ديروا لي j'aime، ما درتليش abonner واشتركت في القناة. نقول لك حبيبتي ديري لي abonner، هكا ان شاء الله شهر رمضان بالك ن partager معكم يعني فيديوهات وروتينات يعني تاع شهر رمضان، donc كل les recettes وكامل. donc هذه هي، راح نوري لكم واش درت ménage. يعني وكاين شي حاجات ما قدرتش نفيلميهم لكم كيما الفريجيدير وكامل، parce que ال ring light راه ضاعت لي. l'essentiel كملوا الفيديو. هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك، صوم وطاعة للرحمن، صوم وطاعة للرحمن، روحانية يومك غير، والوعد باب الريان، والليالي فيها الخير، يا هلا بك يا رمضان، يا هلا بك يا رمضان، جينا نبارك للحلوين، من زعلنا مسموحين، خير وبركة مرتاحين، والحبايب مجتمعين، صوم وطاعة للرحمن، هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك، صوم وطاعة للرحمن، صوم وطاعة للرحمن، روحانية يومك غير، والوعد. هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك، صوم وطاعة للرحمن، صوم وطاعة للرحمن، روحانية يومك غير، والوعد باب الريان، والليالي فيها الخير، يا هلا بك يا رمضان، يا هلا بك يا رمضان، جينا نبارك للحلوين، من زعلنا مسموحين، خير وبركة مرتاحين، والحبايب مجتمعين، صوم وطاعة للرحمن، هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك، صوم وطاعة للرحمن، صوم وطاعة للرحمن، روحاني والحبايب مجتمعين، صوم وطاعة للرحمن، هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك، صوم وطاعة للرحمن، صوم وطاعة للرحمن. وهنا البنات، يعني بعد ما كنت نظفت كيما شفتوا، كنت بدلت couvre-matelas تاع ال chambre تاعي، كنت سيقتها عزاكم الله وفحفحتها وكامل، وكنت تاني كنت غسلت هذيك الطابونه، درت لها ال produit، كنت يعني نظفتها وخملت ال chambre هكا. رحت يعني درت les sandwichs تاع الطاكوس وفطرت بهم، الحمد لله يا ربي، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. وبعدها رحت هنايا دوشت كيما راكم تشوفوا، كنت وجدت البيجامه تاعي و les produits اللي نستعملهم. ومن بعد رحت كنت صنعت هذه التحلية، يعني ما بارطاجيتهاش معكم parce que قلت لكم بلي مانيش راني نقدر يعني نصور، parce que ring light راهي ضاعت لي. هنايا كنت وجدت يعني هذه، كنت يعني عشويت بها مع العشية، كنت درت هاد ال dessert، يعني طبقه تاع الكاطو، وديكوريتها بشوية crème chantilly وشوية شوكولا. وبعدها كنت خرجت قضيت يعني شوية قضيان تاع رمضان. كنت شريت هنايا يعني قيس كل حاجة، شريت منها وحده وحده، يعني اذا احتاجيت نزيد نشري من الحانوت. هنايا كنت شريت وحده ديول وحده تاع طاكوس كيما شفتوا، الزبدة، الفرomاج، الطماطم يعني concentrée، ال fromage تاني، ال yaourt nature كنت جبت غير زوج، وحده crème chantilly، وال yaourt تاني هكا لبنتي وكامل كنت شريت يعني بالزايد، وشوية تاع الزيتون، الفرomاج تاع البيدو تاني، هذا الفرomاج تاع. يعني تاع اللي نربي هكا في les gratins وكامل. وشريت يعني هكا شوكولا بالك ندير تحليات. شريت تاني هاد الكاطو وحده خمارة تاني، يعني كنت نوعت هكا. وتاني زدت شريت لبنتي معايا، راكم عارفين في رمضان يعني نكون صايمه نعطيها هكا مع الصباح. وشريت تاني لحظة وهذا السميد يعني تاني شريته تاع القلب اللوز، المايزينا، اللاتة. يعني هنا نزرب لكم في الفيديو يعني باش ما تكروش، غير حبيت ن partager معكم واش كنت قضيت. شريت تاني pâte à flan، هنا راح تشوفوا يعني هنايا الحمص مطحون، صبته في ال supérette هنا في الحانوت ما صبتهش، على هذيك جبت منها زوج باطات هكا يعني نخبيهم ماشي رمضان. وال pois cassés تاني هكا قلت بالك نتشهاه ولا ندير به soupe. وشريت تاني هنايا les épices من كل حاجة، شريت شوية شوية يعني راس الحانوت، فلفله حمراء، الكمون كامل، يعني من كل les épices شريت حاجة حاجة. وشريت تاني هنايا الخماره تاع الكاطو تانيت. وانا راح partager معكم يعني مشترياتي تاع الماعن. قلت لكم باللي رحت لدارنا، يعني هادو كامل شريتهم من رحت لدارنا. كنت شريت هاد الزوج تاع les porte-manger كما شفتوا هكا في رمضان تبقى لي الماكلة ولا نخبيها فيهم. وشريت تاني هاد تاع ال rangement تاع البيض انا ما عنديش. وشريت تاني هذاك المهرس تاع البلاستيك هكا يعني نقدر نهرس فيه الثوم وكامل هذيك التتبيله. وشريت تاني هاد البوكي تاع الورد، هاد السكريه تاع السكر. وثاني اعزكم الله شريت هاد ال pont لبنتي هكا بالك من القدام نعلمها فيه. وشريت لها تاني هاد الكاس مع هاد الطبسي وهاد ال plat تاع بالك قلب اللوز، حاجة خفيفة يعني كيما كنتو شفتوه، ماشي ال moule تاع ام عبد النور، يعني هذا واحد اخر. وشريت تاني هادو les produits تاع الماشينه، شريت الايزيس وال liquide تاع الماشينه. donc كانوا عندي يعني produits كيما السكر، القهوة، يعني عندي الزيت تاني عندي في الدار، يعني شريت الحاجة غير اللي خاصتني هكا. شريت من كل حاجة شوية شوية يعني بيت سمانه ولا سمانتين الوالا تاع رمضان. كنت شريت تاني ال viande hachée مع الدجاج، يعني كنت خلطت. واللي يبقى كيما قلت لكم البنات نشريهم من الحانوت. وهنايا الماعن كيما شفتوا، كنت شريت هذيك السلة تاع الماعن، شريت هادو الطباسه تاع الميلامين يعني هكا باش ما يتكسروليش الطالين. شريت هذيك السلة نتاع البيض، هادو يعني الاخرين تاع les épices. شريت تاني هذاك ال bras mixeur، يعني كل حاجة كل مرة راني نشري حاجة. شريت تاني هادوك les nappes تاع رمضان، هاد الوساده تاني تاع رمضان اللي فيها رمضان كريم. شريت تاني هادي تاع الوقت يعني تاع النهار. شريت تاني هاد الصلايه، تاني يعني قلت لكم شريت من كل حاجة حاجة. وشريت تاني هادي تاع التمر شفتوها، يعني المقص تاني كان خاصني في الكوزينة. وشريت تاني هادو باش نحطهم في البلاره يعني تاع les épices. وتاني هادوك تاع اللافابو. وشريت تاني مرفع، هادو تاني باش تقيسي بيهم يعني الحليب هكا، تحليات، حاجة عفسه يعني تكوني حابة تخدميها. donc هادو هما يعني مشترياتي رمضان. وهذيك السنيوه المدوره كانت شرتها لي جارتنا ربي يحفظها، يعني شرتها لي cadeau. donc نقول لها ميرسي من هذا الفيديو. وهادو هما مشترياتي يعني البسيطة رمضان، ان شاء الله الله يدخلها علينا بالصحة والهنا ان شاء الله. وبعد ما بارطاجيت معكم مشترياتي تاع رمضان، هنايا رحت ندير العشاء. كنت درت يعني الدجاج محمر في الكوشة. هنا كنت خدمت la marinade تاعها، كنت درت pot تاع yaourt nature، ودرت يعني تاني كامل les épices اللي كانوا عندي، وزدت لها معها شوية زيت شوية تاع الماء، يعني زوج مغارف هكا. وهنايا كنت باش الدجاج يعني يجيكم pardon طايب وكامل، انايا دائما نعطيه يعني غليه ولا زوج في الماء وباش يدخل لها هكا الطياب، ومن بعد عاد ندير لها la marinade. donc هذه هي يعني الطريقة تاعي كي ندير الدجاج المحمر في الكوشة. وهنايا يعني ندير له كامل تتبيله ونخليه يريح، ونزيد له هنايا يعني هكا petits morceaux تاع الزبدة، يعني ديروها هكا باش كي تذوب يعني تعطيه تاني يجيكم طري وما يغبنكمش، يعني ما يجيكمش قاصح. donc هذه هي يعني كنت درت معاه شوية تاع البطاطا والبصل، كنت قطعتهم des rondelles كما راكم تشوفوا. وكي بقات لي هذيك التتبيله كنت زدت لها شوية تاع الماء وحطيتها هكا مع البطاطا والبصل. وبنتي يعني درت لها هذيك الكبده تاني طيب معاها. هذه هي، وخليتها كما قلت لكم تريح، وغطيتها يعني ال papier cuisson. انا ما كانش عندي papier aluminium pardon، donc هي. زاني يعني c'est mieux ديري ال papier cuisson تزيدي فوقه الالومنيوم. Donc انا ما كانش عندي، mais normal يعني c'est pas grave، تقدري ديري غير بال papier cuisson وتجي يعني بزاف شابه. هذه هي بعد ما حمرتها كما كنتم تشوفوا جات بزاف بنينه، جربوها البنات. يعني واذا حبيتوا يعني نعطيكم الوصفة بالتفصيل نكتبها لكم في صندوق الوصف اذا حبيتوا. Donc جات بزاف شابه بزاف بنينه، يعني واش نقول لكم، شهيتكم في الجنة البنات. وهنايا donc هذا هو كان حشانا. وبعدها كنت درت يعني سهرة صغيرة. Donc هذه هي بعد ما رجعت من دارنا، كنت درت سهرة أنا والزوج يعني بمناسبة 14 février. Donc أنا كنت في دارنا، هذا وين يعني صحت لي باش نديرها، درتها كي رجعت من دارنا أنا والزوج تاعي والبنوتة تاعي. ربي يحفظنا إن شاء الله وربي يدوم عشرتنا ولمتنا وربي يحفظكم. نقول لكم donc لحقنا نهاية الفيديو، إن شاء الله يكون عجبكم فيديو تاع اليوم، إن شاء الله ما كنتش طولت عليكم. اذا عجبكم ما تنساوش تخلوا لي j'aime، اذا ما درتش abonner ديري لي abonner ومرحبا بك معايا في القناة. صحة رمضانكم، رمضان كريم، تصوموا بالصحة والهنا نتوما والعائلة كامل، يعني ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والهنا، لا فاقدين ولا مفقودين باذن الله الرحمن الرحيم. تهلاو لي في رواحكم، تهلاو لي في الناس عليكم، سلام.